السلام عليكم خوتي وخواتي زيد قاعد الوطن وخلفكم الوطن انك زيد تعاون مراكش في القناة مالك اذا تابونا فيها وتعمل جيم بارطاج باش ديما وصل جديد القناة. شقة فيها 75 متر تقريبا، الثمن ديالها من يورو و500 درهم بالمتر. هذا هو الحمام ديالها كيف تشوف تبارك الله عليه شحال كبير. وهذا بيت النعاس خواتاتي. وهذا بالكون ندير طلال على الأرض مركب. منتنساوش تابوناو معايا في القناة ديالي، يجي بارطاج باش يوصلكم كل جديد.